بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا جماعه، اخباركم ايه؟ النهارده نهايه الاسبوع، حبيت اشكركم على التفاعل طوال الاسبوع، مش الاسبوع ده بس والاسبوع اللي قبله كمان. يعني ما شاء الله القناه داخله على اسبوعين تقريبا 80,000 مشترك ومتابع، وكان في استفسارات كتيره جت وناس بتنتقد ان انا بتكلم بسرعه او الفيديو بيبقى مليان في وقت قصير. اول حاجه المواضيع بتبقى كبيره وعايزه وقت، تاني حاجه عشان في ناس بتتفرج بالباقات وكلام من ده، فمش عايزه امط الفيديو. بس انا وصلت للحاجه يعني اللي انا هقسم المواضيع المهمه لكذا بارت. يعني انا اعمل مثلا النهارده ان شاء الله هقول لكم على الموضوع بتاع دلوقتي، هقسمه على مرتين او ثلاثه عشان نحل المشكله وعشان نتكلم براحتنا. الحاجه بقى اللي عجبتني جدا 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 اللي هي قصه ان الناس بدات تحفظ، او يقعدوا يقولوا لي انت قلت 3 انت قلت 2 وهكذا، اللي هي مثلا اقول لكم الاسباب والمعطيات ومش عارف ايه والنتائج والمشاكل والتشخيص، 3 حاجات في تقريبا في التهاب القولون وعجبت الناس. فانا النهارده بقى هقول لكم على اهم موضوع في الطب. مفيش بني ادم بيخش مستشفى ولا صيدليه ولا اي مكان الا لما بيتكلم عليه. النهارده هنتكلم عن الحوت 4-3. القاعده النهارده تبقى 4-3، 4 نتائج او 4 اسباب يطلعوا لي 3 نتائج، 4 اسباب يطلعوا لي 3 نتائج. بالظبط هنحسبها هنلاقي 35 سبب ممكن المريض أو مشكلة المريض يتجنبهم قبل ما يتناول الأدوية، متقسمين كده 4-3 4-3 4-3 4-3 7 7 5 35 عشان ما ادخلكوش في قصة. بدل ما أنا بسهل أبقى بصعب، هنبتدي في الموضوع. يعني إيه ضغط الدم؟ ضغط الدم معناه مستوى ضغط الدم على جدار الشريان اثناء الانقباض واثناء الانبساط. القلب بينقبض وينبسط، فاللي فوق اللي هو الضغط الانقباضي معناه مستوى او قياس مستوى ضغط الدم على جدران الوعي الدموي وهو بينقبض كده. بعد كده القلب بيريح، بنشوف اللي هو الضغط ايه اللي تحت. هل الضغط معناه ان الاثنين يعلوا مع بعض؟ لا، ممكن الاثنين يعلوا مع بعض، ممكن اللي فوق بس اللي يعلى، ممكن اللي تحت بس هو اللي يعلى. ودي لها اسباب ودي لها اسباب ودي لها اسباب. انا مش هحاول ادخل في مواضيع كتير النهارده عشان زي ما احنا اتفقنا هنعمل حاجات نقسم كده. طيب اشخص الضغط ازاي؟ بقياس الضغط. طيب تعريفه ايه بقى؟ امتى؟ قصه ان انا الناس كلها مفكره ان انا الضغط بتاعي 120/80 هو ده اللي صح. لا، 120/80 ده اسمه المثالي او الكلاسيكي، انما مش هو الطبيعي وخلاص. 130/90 قد يكون طبيعي، بيختلف على حسب السن وعلى حسب الجنس وعلى حسب العمر وعلى حسب وجود امراض اخرى. بس الخلاصه احنا بنعتبر ان الضغط مرتفع فوق ال 140/90. من 120 ل 140 او من 80 ل 90 بنعتبره مريض اسمه مرحله ضغط اولي. زي ما كنا قلنا هناك في السكر مرحله ما قبل السكري، هنعتبر ده مرحله ما قبل ارتفاع ضغط الدم. طيب هنخش على اسبابه سهله جدا زي ما انا اتفقت معاكم 4-3، او هحاول دايما ادي امثله بسيطه عشان اقرب من الناس شويه. انا مثلا بكره الجمعه قاعد بقى كده فرحان بنفسي وفي الحوش بغسل سياره، تمام؟ واقف كده بغسل السياره بتاعتي، مشغل الحنفيه، جايب الخرطوم وقاعد اغسل تمام التمام ورايق. مره واحده واحد اتصل بيا، يا حاتم انا عايزك ضروري. اصبحت اللي انا عايز اروح اسرع الضغط او ازود الضغط. هعمل ايه؟ نمشي على القاعده دي هنلاقي اسباب الضغط طلعت لي لوحدها لغايه ما نوصل لل 35 سبب. ازاي؟ اول حاجه بدل ما الحنفيه كانت نص نص هي المضخه هخليها على الاخر. الخرطوم بدل ما كان هو مثلا واسع وكده هقفل عليه هطلع الميه بسرعه. السوائل بدل ما كانت الميه بتقع مثلا كده هحاول احوش عليها زي ما. طيب ازاي اقيس ده على الجسم؟ الجسم المضخه هي القلب، الخراطيم هي الشرايين، الاطراف هي النهايات بتاعه اللي بيحتبس فيها السوائل والكلام من ده. طيب القلب هيزيد يا حاجه باثولوجيه او حاجه فسيولوجيه. فسيولوجيه يعني الخوف، الغضب، الانفعال، التوتر، القلق، الضغوط العصبيه، الضغوط النفسيه، الكلام من ده. طيب حاجه بتزود ضربات القلب وكلها امراض، عندنا الغده وعندنا. طيب الكوليسترول اللي هو جوه الشرايين، الخرطوم مقفول فالميه بتطلع بسرعه، بتطلع مندفعه، اللي هو بقى في الكوليسترول والدهون الثلاثيه او الدهون الضاره اللي هي قافله الشرايين عندي، فبص الاقي الدم بيتضخ بسرعه، احتباس السوائل. وبالتالي برضو طبعا الموضوع هيبقى كبير، احنا النهارده هنقول مقدمه.
بالتالي لما هاجي اخد ادويه للضغط بختار الدواء المناسب على حسب سبب الضغط. يعني لو انا عندي عيان بسبب ضربات قلب شديده، يبقى انا بالتالي هيكون العيان دوت بديله مجموعه من الادويه اللي هي بتخفض ضربات القلب اللي هي البيتا بلوكر. طب لو العيان دوت بسبب احتباس السوائل، يبقى العيان دوت هديله ديوريتك او هديله مدرات للبول. لو العيان مثلا بسبب الكوليسترول والدهون اللي محشورين جوه الشرايين، هضطر اديله حاجات توسع الايه الشرايين. طيب نبتدي نخش على سبب من 35 كده. اول حاجه عن الوزن. انا اصبحت بدل ما انا كنت بدي كميه كافيه للوزن قد كده، بقيت قد كده، فالقلب مطالب ان هو يضخ كميه كبيره ويضخ زياده عشان يوصل. الدهون الضاره زي ما اتفقنا، الدهون مع بقى الحاجات اللي اتكلمنا عليها قبل كده، متلازمه الايض، مقاومه الانسولين، الدهون الثلاثيه، ده كله علاقه ببعض. عشان كده كنا بنقول مريض السكر مرتبط بمريض الضغط، مرتبط بالدهون، مرتبط بالميتابوليك سندروم، مرتبط بمتلازمه الايض. ليه؟ عندي مقاومة الأنسولين، هيجي الجسم عايز يفتح مركب الجلوكوز، مفيش، هيبتدي يخش حاول يفتح المركب مقفول بالدهون، هيبتدي يحصل إيه؟ مقاومة للأنسولين، هترتفع الدهون في الدم، هيرتفع السكر في الدم، هيرتفع الضغط في الدم. عندي غير كده التدخين، كحوليات، غير كده طبعا انا هسميهم لكم وهركزهم لكم في الاول في الاخر واحده واحده. اسمها قلنا الضغوط العصبيه وقلنا النفسيه. برضو في فكرتني بحاجه، لما اجي اقيس ضغط المريض ما ينفعش ان انا يجي لي المريض تك او قيس له ضغطه ولا ضغطك عالي. احنا نسينا نقول في تعريف ضغط الدم هو قياس ضغط الدم في 3 اوقات مختلفه في 3 مناسبات مختلفه، والمريض يكون قاعد ومستريح. ما ينفعش واحد يكون جاي متخانق مع مراته ولا جاي متخانق بالشغل ولا ما يقيس اقول له ايه ضغطك عالي، ضغطك 140، المريض بينام ومستريح وبفهم منه وبهديه وخير وايه اللي حصل وكلام من ده، وبعد كده بنقيس الضغط. نرجع الاسباب والمعطيات بتاعت اللي احنا اتفقنا عليها، 4 اسباب لكل حاجه هيطلعوا لي 3 نتائج، 4 يطلعوا لي 3. نخش بقى ليه هو اسمه القاتل الصامت وليه مسمينه الحوت؟ ليه؟ لان غالبا يا جماعه الضغط ملوش اعراض. بيجي لي مريض يقول لي اصل انا ما عنديش صداع، مش شرط. اللي ما تعرفوش ان 48% من مرضى الضغط اصلا هم مش عارفين انهم عندهم ضغط. اللي ما تعرفوش ان مستوى ارتفاع ضغط الدم دلوقتي وصل 26% من سكان العالم. يعني انت متخيل 26% يعني ايه؟ يعني تقريبا كل 4 ماشيين في الشارع عندهم واحد عنده الضغط، كل 4 موجودين في المكان واحد منهم عنده ارتفاع الضغط، و48% منهم مش عارفين، يعني 2 منهم من ال4 دول مش عارفين اصلا. انت متخيل؟ وبعدين اكتر من 42% من اللي عارفين ان هم عندهم ضغط وبياخدوا علاج ضغط هم مش متحكم فيهم. بالتالي ليه الكلام ده بيحصل؟ لان بيحصل حاجه اسمها ادابتيشن او تكيف. يعني انا لما اخش مثلا السوق بتبداني بتتعود على الدوشه وعلى الهيصه وعلى الناس وعلى الرايحه واللي جاي، وتمام خلاص حصل تاقلم ماشي ماشي ماشي. لما ارجع اركب السياره بره وانا مروح كده ابتدي استغرب، كان المفروض استغرب جوه، كان المفروض استغرب في الدوشه. نفس القصه، ضغط الدم هيبتدي الدم يتضخ على الشريان، يتضخ على الشريان، يتضخ على الشريان، يتمدد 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 زي عضله القلب تقعد تكبر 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 لغايه ما فين وفين يبتدي المريض يقول لك والله ده انا عندي صداع وتوخه وكتمه في الصدر وما بقدرش اخد نفسي وما بقتش زي الاول وبقيت اطلع انهج واتعب وكلام من ده. ليه؟ لان زي ما احنا اتفقنا اسمه القاتل الصامت، الاعراض مش واضحه، 90% من المرضى مش عندهم اعراض اصلا. تاني حاجه يا جماعه ايه هي مشاكله؟ تمام؟ طيب مشاكله طبعا واحد، يعني قلنا دي سلسله من الشرايين والدم ماشي فيها زي الحنفيه زي ما احنا شرحنا خرطوم. لما هيجي الضغط يجي يعلى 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 في كل حته من الحتت دي، هيجي في وقت من الاوقات يبتدي يحصل تسرب، يبتدي يحصل تشرب، ارتشاح، يبتدي يحصل ان الخرطوم ده نفسه هيتقطع. لذلك هبص الاقي ان مشاكل الضغط مشاكل ماخده كل الجسم، يعني ارتفاع مش عارف، مشاكل في الشبكيه، مشاكل في الكلى، يعمل فشل في عضله فشل في الكلى، فشل في عضله القلب لان هيحصل تضخم في عضله القلب هتقعد تكبر تكبر لغايه ما تضعف، هيحصل فشل في الاورده الطرفيه، هيحصل مش عارف الشرايين نفسها، في حاجه مثلا اسمها انيوريزم اللي هو خلاص الشريان بقى هينفجر. في حاجات كتير في المشاكل برضه. شوف انا بديلكم نبذه عن كل حاجه من الاسامي ومن الاسباب الكتيره اللي احنا هنتكلم عليها. مؤقتا النهارده عشان ما اطولش عليكم،
احنا عرفنا الضغط تمام هيبقى فوق 140 على 90. عرفنا ان حاجات الوزن والطول والمتلازمه الايض والكلام من دوت لها علاقه وطيده. عرفنا ازاي اقيس الضغط، ولازم عشان اشخص مريض الضغط اكون قست له الضغط 3 4 مرات في اوقات مختلفه في مناسبات مختلفه قبل ما يتم تشخيصه. عرفنا ايه اسبابه وازاي هبتدي ابني عليها بعد كده علاجاتي. بكره ان شاء الله او بعد الجزء الثاني للضغط. دمتم بصحه وعافيه وتصبحوا على خير، وجمعه مباركه ان شاء الله باذن الله. بكره مع السلامه.